السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم الحلقة الثانية من My City وراح اشوفكم شي. كما تلاحظون اللعبة مثل Clash of Clans، يعني حتى لو تسدها يزداد الموارد. بس اشوفها احنا شقد مواردنا هواية، فنقدر نبني شو نريد. هسه انا راح ابني شارع. ناخذ برا هيج، شوف صار عندنا سيارتين وصار لنا 3. نشوف هسه اعلان اول ما بدينا. ابدأ يلا كمل كمل. شنو هالوجه ما تقول لي؟ يلا طيار. المهم نشوف شنو هنا شجرة وهذا تانكي. من يريد يشرب مي؟ شوفوا 3 و14 ثانية. بعد نبني شجر كتزين. هذا خطية خلينا نحط له. طبعا أنا أبد ما أريد أحط صباغ، لا راح يخاطب المدينة، احنا بخضارة. نشيل نحط صبارة بنص الخضار ونطير هاي. هسه نبني بعد مطعم. يلا ليش لا، ونوصل بيناتهم. وصار لنا 4. شفتوا أول حلقة كنا قوة قاعد نشتغل، هسه لا مثل ما قلت لكم كل ما تزاد ليفل تقوم تزداد أكثر. هسه نبني المزرعة. ايش قد يحتاج لها؟ 24 دقيقة. ويلي دقيقة، لحظة لحظة. طبعا هاي مزرعة ف عندي ديكور إلها. نجيب شارع اللي هنا. هسه نجوان المزرعة. نعم. شوفوا نقدر نبني هذا، هذا راح يعطينا موارد أكثر، هو راح يعطينا خشب بس أكثر. هذا هو. نقدر نبني 4 منه بس، وهذا هو. ما صار، ما عندي فلوس. هسه راح نحصل هاي أكثر. أول حلقة قلنا ليش نحصل ذهب أكثر من الموارد؟ هسه بالعكس نحصل، لأن نبني الموارد. هسه نرجع لشغلتنا من الحديقة. مو حديقة ترى، هاي مال المسيحيين. يلا عادي جنها حديقة. نجيب هاي. نسوي هيج على اساس مزرعة. شلون الفكرة؟ صار ليفلنا 5. طبعا تيجي السيارة تدوس على الحديقة وتروح لأنها مو حديقة شارع. هلا صار عندنا البيوت، هسه حيصير اكو حي سكني. بس وين؟ اول شي نهدم هذا، بعدين نسوي شارع بالنص، شارع من هذا الفخم. لا لا، هذا هاي دورة مو فخم. ما هو ايش طلعت هاي. نكمل. طبعا هذا مالته هيجي. يلا نحط شجرة او لا، نهدم هذا ونحط شجرة هنا. طبعا اكو العاب هواية حلوة على اللابتوب، بس ما اقدر انزل فيها لان ما عندي برنامج تصوير باللابتوب. هسه شجرة هني. اوه اكو شجرة كبيرة، انا اقول صغيرة، من هنا صغيرة. هسه نرجع نسوي مربعات مع الشارع. شوف الليفل قام يزداد شوي شوي. اوه خلصت الفلوس، هرب عنا، خلصت الفلوس. هاي هنا لحقنا نبني بيوت احنا. صار ليفلنا قاعد نبني مثلنا، فقاعد يزداد. بس دقيقة، ايه هاي احسن. قطعة الماء عندنا هذا مال مي، عندنا كمان مي وما ادري شنو. هاي قد 29 دقيقة، يعني نقول 30 دقيقة. زين احنا لما نبني ما نقدر نبيع، بس نحطم. شوفوا أول حلقة وشوفوا هسه المدينة شلون صارت. ما أقدر أنقل، لازم أهدم وأرجع أبني. طبعا هسه هذا راح أسوي شارع بيناته هنا، يعني مو هيك واحد ولا لا، بس إن شاء الله راح تكون هنا. شوف الطيارة خطيح، ما عندها مكان تنزل بيه. شوف هلا، اوه صرنا level 6، فتحنا هذا البيت وبرج. هاي شنو؟ والله ما ادري، فندق اعتقد. يلا صير ليفلك 31، يعني اقصد بليفلك صفحة واحدة. ما اقدر اقلب. اي هاي اذا صار ليفلك 21 او بالعربي مستواك. تحط هاي، شوفوا ايش قد يعطيك فوق، كاتبين فوق المستوى. اوه لزقت، اطلق، اركض. اوه لا لا، انا ما افتهم من ذني الالعاب، بس صياح. هسه نبني شارع، هسه بس لو تنبني واحدة من ذني. راح اسوي مثل ذني بامريكا، مربعات هيجي وبنصهم بيوت. شوف الفلوس قد هواي، بس راح تنعكس النظرية. طبعا يا شباب ما اريد اطول عليكم لان الحلقة تصير مو حلوة، وهيك وصلنا لنهاية الحلقة. اتمنى تعجبكم، والى اللقاء في حلقة ثانية، و باي باي باي.